انه امهاتنا لهم وجهة نظر في الاكل في التصرفات، مو معناته انه هم على خطأ، لا. اخر شيء حاب اقول الله يحفظ امهاتنا ويخليهم لنا ان شاء الله، ونشوفكم اليوم مع الطاجن كفتة اللحم. السلام عليكم ورحمة الله، اسعد الله اوقاتكم بكل خير. اليوم ان شاء الله بنسوي وياكم كفتة اللحم بس على الطريقة المغربية. دائما احب اختار الاطباق اللي تكون سهلة وتقدروا تسووها، حتى المبتعثين يقدروا يسووها وجدا جدا سهل. السناب الجاية صوروا المكونات ونوريكم الخطوات أول بأول. نيجي للمكون الرئيسي اللي هو عبارة عن لحم مفروم كيلو، وعندي هنا نصف حزمة بقدونس مفروم، وعندي هنا حبتين متوسطة بصل مفروم، وهنا 3 حبات طماطم. نيجي للبهارات، طبعا انا مقسمها ربع ربع لانه بستخدم الجزء الاول في اللحمة والجزء الثاني في الطاجن مع البصل، اللي هي عبارة عن بودرة زنجبيل، كمون، وفلفل احمر، وفلفل اسود، وملح. وعندي هنا ملعقة كبيرة صلصة طماطم، ونص كوب ماء، وهنا نص كوب زيت نباتي وزيت زيتون. اول خطوة بسويها بضيف جميع البهارات على اللحمة، وبضيف جزء من البقدونس على اللحمة، وأقوم بخلط المكونات كلها مع بعض. بعد ما خلصت خلط المكونات كلها مع بعض، تأكدت إنه البهارات كلها جتها من جميع النواحي. الحين ببدأ عملية التكوير، وكذا خلصت التكوير حقت اللحم الكفتة. تقريبا جتني 36 حبة. وهذا حطينا الطاجن الحين على نار متوسطة، ما حد يحط على نار عالية عشان الفخار لا ينطق. فأول شيء بسويه بحط اللي هو الزيت، اللي هو زيت زيتون وزيت نباتي مع بعض. نحط دحين البصل ونقلب فيه لمدة دقيقتين. دحين بعد الدقيقتين بضيف اللي هي الطماطم وأوزعها بالتساوي. أقصد بالتساوي زي كذا على جميع أنحاء الطبق. على بال ما تخلص ال5 دقايق هذه صلصة الطماطم بضيف لها شوية موية وأخلطها. بعد ما خلصت ال5 دقايق دحين بضيف معجون الطماطم، وأضيف جميع البهارات، وبضيف جزء من البقدونس، وبخلي الجزء الآخر للزينة. نخلط المكونات كلها مع بعض عشان أتأكد إن البهارات راحت للبصل والطماطم، ونغطيها دحين لمدة 10 دقايق. بس إيش لازم كل شوي أشيك عليها وأقلبها عشان ما يلصق البصل في الطاجن. طيب بعد ما خلصت ال10 دقايق باستمرار التقليب، الحين بضيف كرات اللحم. بحط حبة حبة بالتوزيع بالترتيب. بعد ما حطينا كل الكرات الحين نتركها لمدة ربع إلى ثلث ساعة وتخلص الطبخ. هو الآن على وشك الانتهاء، نعطيها رشة كذا بقدونس كنكهة أخيرة وزينة. طبعا الحين خلص الطبق ما شاء الله تبارك الله. الحين بحطه بالسفرة بوريكم إياه الشكل النهائي.
وكذا غلق طبقنا. أحلى شيء في الطاجن تقدمه للضيوف إنه هو يغلي زي كذا. أتمنى إنه الطبق عجبكم، وسهل وبسيط وسريع. سويت جنبه رز، وهذا الليمون اللي سويته، والمشروب اللي هو الحبحب. وبالعافية علينا وعليكم.